عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نكالكوليو لي فور طرونشون و لو مومون فليشيسون، نشوفوا كيفاش نرسموا الدياغرام. ومن بعد انا درت هاد التمرين ونديروا تمرين اخر ان شاء الله باش ما يكونش عندكم حتى شي مشكل في هاد البارتي من الكور. دونك نبداو على بركه الله. عندنا هنايا هاد ليكزارسيس كيقول بلي هاد لابوي ا اي بي ابوي سامبل. عندنا هاد كيو كتساوي 50 كيلو نيوتن على المتر، وعندنا من الابوي ا لابوي بي 10 متر. دونك اول حاجه نديروها هي شيما ايكيفالون. بالنسبه للشيما ايكيفالون اننا نوضحوا هاد الشكل مزيان. عندنا كيو هنا في الوسط، ما عندنا هنا ريكتونغل، وكاينه ابوي هنايا وكاينه ابوي اخرى هنايا. بالنسبه لهنا عندنا ار بي ايغريك، وبالنسبه لهنايا عندنا ار ا ايغريك. كيف ما كنت شرحت لكم قبل باللي كي جات في الوسط في الريكتونغل، دونك لي بوين دابليكاسيون غادي يجي الوسط، يعني هاد 10 غنقسموها على جوج، غتكون عندنا 5 هنا و5 هنا. بالنسبه للشارج ايكيفالون عندنا بالنسبه ل Q كتساوي Q في L. عندنا Q اللي هي 50 في L اللي هي 10، عندنا 500 كيلو نيوتن. دونك تلاقينا Q في هذه الحالة اللي غادي نخدمو بها في التمرين. رسمنا الشيما ايكيفالون، لقينا بلي عندنا Q هنايا البوين دابليكاسيون شارج ايكيفالون حتى هي لقيناها. دونك يبقى لينا غير نبداو البرانسيب فوندامونتال دو لا ستاتيك. دونك نبدا في هذه الورقه. بالنسبه لهذا البرانسيب فوندامونتال دو لا ستاتيك شنو كيقول 3 ديال الشروط. ان لي فورس على x est égal à 0، لي فورس على y est égal à 0، لو مومون aussi est égal à 0. دونك هاد 3 ديال الشروط. عندنا بالنسبه لهذا الشكل اللي عندنا هنايا ما عندناش لي بروجيكسيون سويفون ا اكس، دونك راني رسمتهم لكم هنايا. عندي غير سويفون ا y حيت عندنا لي زابوي سامبل. دونك غنديرو اول حاجه اللي هي بروجيكسيون، لا بروجيكسيون سويفونت ا y. غادي نسقطو على المحور ا y. الا سقطنا على المحور ا y غادي تعطيني ار ا y. دونك اول حاجه ما ننساوش لو سونس حيت نخدمو به في لو مومون. دونك عندي هاد لا فورس طالعه يعني بلس، غتولي ار ا y. عندي هاد لا فورس نازله، دونك ناقص كيو بلس ار بي y. دونك ايتيغال 0. عندنا من بعد كنديرو لو مومون. عندنا لو مومون ديال ار ا y، كنختاروا واحد النقطه اللي غادي تكون بارابور. دونك بارابور انا نقول ندير هاد لو مومون بارابور ا. دونك غادي ندير بلس par rapport à aussi.
دونك عندي بالنسبه لهذه راه في المحور ديالها وفي النقطه اللي حنايا حددنا يعني صفر ناقص بالنسبه لهذه هابطه هكذا لو سونس اللي اختارينا غادي هكا. دونك العكس ديالها عندنا شحال المسافه. اشنو كيقول لنا لو مومون؟ كيقول لنا هي لا فورس فوا لا ديستانس. دونك عندي لا فورس هي كيو وعندنا لا ديستانس هي من بارابور هاد النقطه هادي حتى لهنا عندنا 5. دونك 5 في كيو. عندنا هنا بلس حيت هادي غاديه مع لو سونس. عندي زائد عندي بالنسبه للار بي من هاد النقطه اللي بارابور اننا حطيناها هنايا البي عندنا 5 زائد 5 اللي هي 10 فوا ار بي. غادي نجبدو ار بي دابا. بالنسبه الى جبدنا ار بي هاد العدد غيجي لتحت غتولي 5 في كيو. عندنا ار بي اكريك عندنا 5 بالنسبه لكيو خرجات لينا هنايا اللي هي 500 كيلو نيوتن. دونك فوا 500 على 10 عندي كتخرج هي 250 كيلو نيوتن. دونك حتى لهنا كنكون لقيت ار بي. سهل باش انني نلقى ار ا. عندنا كيو وعندنا ار بي. دونك غادي نجبدو هاد المجهول اللي باقي لينا على هاد الطريقه هادي. غادي ندير ار ا ايكغيك وغادي نخرج هادو على برا. فاش غادي نخرج هادي تكون موا غتولي بلس والاخرى غتكون بلس وغتولي موا. عندنا بالنسبه لكيو عندنا فيها 500 ونقصوا منها 250 دونك كتبقى لينا نيت 250 كيلو نيوتن. دونك في هذه الحاله حنا لقينا ار ا ايكغيك و ار بي ايكغيك. دابا غندوزو البارتي الثالثه اللي هي غادي نديرو لي فور ترونشون. هي فاش غادي نشرحو دابا لي فور ترونشون. كيفاش هاد لي فور ترونشون؟ دونك بقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو. عندي بالنسبه لي فور ترونشون ضروري انني نرسم الشكل. نرسم الشكل ديال هاد لي فور. دونك عندي بالنسبه لي فور ترونشون غادي نستعمل عندي بالنسبه لهنايا هادي هي ا. عندنا هادي كيف ما قلنا هادي هي ار ا ايكغيك. عندنا كيو لهنايا هادي كامله كيو. دونك حنايا غنقطعو في واحد البلاصه اللي حنا ما عارفينش شحال بينها وبين ا. دونك كنسميو هذيك البلاصه كامله كنسميوها اكس حيت حنا ما عرفناش فين قطعنا. واش قطعنا؟ دونك حنا قطعنا في قبل من ار بي ما داخلش معاهم ار بي ايكغيك ولكن ما عرفناش لا ديستانس باش نحطوها اكزاكت هنا. دونك كنديرو اكس. عندنا كيفاش غادي نحسب انا هاد لي فور ترونشون. عندي بالنسبه لهنايا لي فور ترونشون كترمز ليهم بالتي اكس. دونك كنديروها هي الاولى تي اكس. عندنا بالنسبه لهنا هاد لي فور هاد لا فورس طالعه. دونك بلس غادي نديرو بلس ار ا. عندنا كيو اللي هي كيو كبيره اللي هي كيو في اكس. دونك غادي نديرو موان كيو في اكس اتيكالا 0. غادي نديرو تي اكس وغادي نخرجو هادو على برا. غادي تولي هادي موان ار ا بلس كيو في اكس
عندنا بالنسبة لتي اكس اللي هي ناقص بالنسبة للار ا، هاهي خرجت لينا هنا 250. بالنسبة لكيو راه هي 50، دونك 50 في اكس. هادي بالنسبة لي فور ترونشون. دابا غادي ندوزو لو مومون فليشيسون. بالنسبة لو مومون فليشيسون كيترمز لي بام اللي هي ام اكس. عندنا ام اكس. بالنسبة لو مومون عندنا لو مومون ديال ار ا بارابور هادي نسميوها حنايا جي، بارابور هاد النقطة هادي اللي قطعنا فيها. دونك غادي نشوفوها بارابور جي. عندنا هنا بلس، عندنا ام كيو بارابور جي ايكالا زيرو. بالنسبة لام اكس راه هي غتبقى نيت. بالنسبة لهادو كنديرو العكس ديال الاشارات ديال هادو، هادي كانت بلس غادي ترجع موان، غادي نديرو موان وغادي نديرو ار ا اللي هي لا فورس. بالنسبة لو مومون كيف ما قلت لكم هي لا فورس فوا لا ديستانس. دونك هاد ار ا حنا ما عرفناش لا ديستانس ديالها بارابور جي، قلنا قطعنا ما عرفناش فاش قطعنا، دونك هي اكس، غنديرو ار ا فوا اكس. بالنسبة لهنايا في كيو غادي ندير، عندي كانت هنا عندي موان غتولي بلس، دونك كنديرو العكس ديال الاشاره ديال تي. عندي بلس بالنسبه لكيو في اكس هي لا فورس. بالنسبه لا ديستانس ديالها هاد كيو جات في الوسط، دونك كتكون عندنا اكس، دونك اكس نقسموها على جوج، هذه هي لا ديستانس ديالها. دونك اكس على جوج عندي تساوي صفر. عندي بالنسبة لام اكس ناقص ار ا ايكغيك فوا اكس زائد كيو، هاد اكس غنضربوها في اكس تولي اكس او كاري على جوج. بالنسبة غنخرجو هاد نخليو ام اكس باش نحسبوها، نخرجو هادو هنا غتولي هادي بلس ار ا ايكغيك فوا اكس ناقص كيو اكس او كاري على جوج. بالنسبة ل ار ا ايكغيك هي 250 في اكس ناقص بالنسبة لكيو هي 50 على جوج هي 25 في اكس او كاري. دونك هادي هي ام اكس. دونك ركزوا معايا، اللي ما فهمش شي حاجه يعاود لا فيديو، يحبس الفيديو يعاودو من البلاصه اللي ما فهمش. دونك ام اكس هي لقيتها، تي اكس لقيتها. اش غادي يبقى ليا ندير؟ غادي يبقى ليا دابا ندير الاشتقاق لهاد ام. كيفاش غادي نديرو الاشتقاق لام؟ عندنا 250 في اكس غتبقى 250، عندي ناقص، هادي راه القاعده ديالها في اكس كيبقى العدد كتمشي اكس هو واحد. عندنا بالنسبه لهنا 25 في اكس او كاري، هاد جوج كتهبط كتضرب في 25 كتولي 50 فوا اكس. دونك هاد جوج كتضرب في 25 فوا اكس، هذا الاشتقاق. بالنسبه هنايا غادي نجبدو واحد اكس اللي غادي حنا نحتاجوها في الدياغرام، في الرسم ديال الدياغرام. دونك اكس كتساوي هاد البليصه هادي، دونك اش غتكون 250. هادي اللي حدا اكس غادي نهبطوها لتحت غتولي 50، حيت غادي نحولوها الجهه الاخرى غتولي بلس. عندنا 250 على 50 اللي هي 5، دونك اكس هي 5 متر. هادي غنحتاجوها في الدياغرام. بالنسبه للتي اكس و ام اكس خاصنا نعوضو فيهم. بالنسبه للام اكس و تي اكس خاصنا نعوضو فيهم الاعداد. كيفاش غادي ندير باش حنا غادي نعوضو هاد الاعداد؟ دونك كيفاش انا غادي نعوض هاد الاعداد وباش خاصني نعوضهم؟ دونك عندي انايا هنايا كيف ما شفتوا معايا في هاد الشكل اللي رسمت هنايا، عندي من هنا ها هو رسمته قبل ديجا هنايا باش تفهموا اكثر. دونك عندي من هنا حتى لهنا 5 ومن هنا حتى لهنا 5، دونك عندي 10 هنايا.
في لا ديستونس. كيفاش انا غادي نعوض؟ كنعوضو بهاد بلاصه هادي. بحال دابا عندي هنايا عندي صفر، يعني بالمجالات كيف ما غادي نقول لكم بالمجال. دونك عندي حتى لهنايا 10. حنا قطعنا قبل 10 ما عرفناش قويله شحال قطعنا، واش في 7 ولا في 8. دونك داكشي علاش درنا اكس. عندي باش غادي نعوض هذيك تي اكس و ام اكس، غادي نعوضو بصفر وبخمسة وب10. دونك حنايا عندنا مجال من صفر لخمسة ومن 5 ل10. دونك غادي نعوضو في صفر وفي 5 وفي 10. كيفاش غادي ندير؟ دونك بقاو معايا باش تفهموا اكثر. عندي المجال الاول اللي هو كيقول سوا اكس صغر من صفر وصغر من 10. كيفاش غادي ندير هنايا؟ غادي نعوض عندي بين هاد صفر و10 راه اكس ديجا خرجت لينا 5. دونك اش غندير دابا؟ غادي ندير تي صفر وغادي ندير تي 5 وغادي ندير تي 10. غادي نعوض في هادو كاملين. عندي بالنسبه للتي هي هادي كيف ما شفتوا معايا هنايا. الا جينا نعوضو هادي بصفر غتمشي هادي وتبقى لينا ناقص 250. دونك الا في حاله اننا عوضنا التي بصفر صفر مضروبه في 50 هتمشي هادي وغتبقى لي ناقص 250. بالنسبه لتي 5 ضربت 5 في 50 غتعطيني بلس 250 ناقص 250 غادي تولي ناقص 250 زائد 250 هي صفر. ما نساوش بيان سور الوحدات، عندي كيلو نيوتن. بالنسبه للتي 10 شنو غادي نديرو؟ غادي نشدو عاوتاني هاد ناقص 250 زائد 50 وبلاصه اكس نعوض هاد العدد اللي عطيتكم هنايا. راه ما كنعوضوش بشي حاجه من روسنا، ضروري اننا كنعوضو بالمجالات اللي عندنا. دونك 50 وغادي نضربوها في 10 هي 250، يعني غادي تكون هنا بلس 250 كيلو نيوتن. هادي هي تي. دونك ام اشنو غندير؟ غادي نعوض تاني بام صفر وغادي نعوض بام 5 وغادي نعوض بام 10. غنمشي لام هي هادي نعوض فيها 250 في صفر وغادي نديرو ناقص 25 في صفر أس 2. دونك كتخرج لي صفر. غندير نكتبها صفر كيلو نيوتن على المتر. عندي غادي نعوض تاني ب5. دونك نعوض ب5 في هذه الحاله هي 625 كيلو نيوتن باغ متر. بالنسبه للام 10 غنمشي عاوتاني نعوض في ام ب10. دونك خرج لي صفر هي صفر كيلو نيوتن على المتر. دابا اش يبقى ليا انا دابا المعلومات عندي كاملين. عندي ام اكس ها هما خرجتهم، تي اكس ام اكس خرجت البلاصه اللي غادي اللي كيتلاقى فيها الدياغرام. عوضت تي بالمجالات ديالها كاملين اللي هي صفر وخمسة وعشرة. عوضت ام كذلك بالمجالات اللي فيها. كيبقى لي انا دابا غير نرسم الدياغرام. عندي كلشي، غادي نرسم دابا الدياغرام. كيفاش غادي ندير نرسم هاد الدياغرام؟ هانتوما شوفوا معايا في هاد. نحاول نرسمو في ورقه اخرى باش ما تلفوش. دونك هانت عندي المعلومات كاملين. عندي هنايا عندي ام، عندي تي، عندي هاد المعلومات اللي غادي نحتاجهم كاملين. دونك هادو اللي غادي نحتاجهم بزاف. اش يبقى لي ندير؟ عندي بالنسبه للدياغرام نديرو اولا هنايا الدياغرام ديال لي فور ترونشون.
الدياغرام ديال لي فور طرونشون كيفاش غادي نرسمو. عندي هاد البلاصه هي صفر، غادي نطلع ب100، ندير 100 200 300. عندي الا طلعت هنا راه بلس ولا هبطت هنا راه موان. عندي ناقص 100 ناقص 200 ناقص 300. عندي النقطة اللي تلاقيت قلت لكم باللي خرجنا اكس اللي هي 5، عندي صفر، المجال صفر، وعندي 5 تجي هنايا. انا راه ما حددتش بالضبط، دونك 5 تجيني هنايا، وعندي 10. دونك هنايا في هاد اكس اش كنحط المجالات اللي عندي 0 و5 و10. دابا غادي نمشي نسقط تي. عندي تي 0، هاد تي 0 هانتوما شفتو معايا خرجت لي هي ناقص 250. غنمشي لتي 0 ونقلب على ناقص 250 فين تجيني تقريبا هنايا. هذه هي اللي تكون ناقص 250. كنحدد النقط هانتوما نديرهم كاع بالستيلو باش ما تتلفوش. عندي تي 0 هي ناقص 250، هاهي. عندي تي 5 هي 0، دونك غادي تكون غير هنايا، ما غاديش. عندي تي 5 هي 0، هاهي. عندي تي 10 هي زائد 250. غنمشي لتي 10 ونشوف 250 تقريبا هنايا. اش غادي ندير دابا؟ غادي نصل بين هاد النقط، غادي نمشي حتى ل5 بحال هكذا. نسقط هذه لهنايا ل10 تكون بحال هكذا. دونك هنا كيبقى هاد البلاصه هذه كتبقى هاد البلاصه راه كاينه في البلاصه البلس، هاد البلاصه في البلاصه الموان. دونك نحددو بحال هكذا. بالنسبه لديك تي ماكس يعني حتى الاشمن قيمه كيطلع هاد الدياغرام. القيمه هنايا هي 250، دونك كندير 250 كيلو نيوتن باغ متر. كنديرو اكبر قيمه ديال تي. اشنو كتعني تي ماكس؟ هي اكبر قيمه كيطلع ليها هاد لي فور طرونشون. دونك هذه هي بالنسبه لهذا هو الدياغرام ديال تي تي اكس اللي هي لي فور طرونشون. شنو غادي يبقى لينا؟ غادي يبقى لينا الدياغرام ديال لو مومون فليشيسون. دونك كنديرو في هاد البارتي اللي من هنايا. عندي بالنسبه للدياغرام نكتبوه، ضروري تكتبوا هذه عندكم، ما تكتبوهاش تكتبوها ضروري باش كل واحد يعرف الخدمه ديالو فين كاينه. بالنسبه للدياغرام ديال لو مومون فليشيسون، ردوا البال هاد الدياغرام راه ضروري انكم ما يجيش انكم تخدموا التمرين كاملين تعرفوا كيفاش تخرجوا الدي وما ترسموش الدياغرام. دونك ضروري انكم ترسموا الدياغرام. عندي بالنسبه للدياغرام ديال لو مومون فليشيسون كيكون على هذا الشكل. عندي بالنسبه لهنايا ما عنديش قيمه سالبه، دونك غادي نرسم غير في التحت. بالنسبه لو مومون فليشيسون الدياغرام ديالو هو العكس ديال الدياغرام ديال لي فور طرونشون. لي فور طرونشون فيه بليس الفوق والموان لتحت، هذا العكس، فيه الموان الفوق
والبلس لتحت. دونك هذا هو البلس ديالو. عندي انا اعداد موجبين، دونك غادي نخدم غير في المجال الموجب. غادي نحط عاوتاني هنايا 0 وغادي نحط 5 10. كنحط هنا المجالات اللي عندي انا في التمرين. من بعد كنشوف 5 ام 5 كيهبط ل 625. نديرو واحد 100 200 300 400 500 600. دونك خصني نهبط هادي شويه. دونك فيها تجيني هاد 625 تقريبا. هادي تجيني هنايا هاد 625. عندي غادي نسقط هاد 5 مع هاد 625. دونك تقريبا هتجي هنايا وكيكون واحد المماس بحال هكذا. عندي 5 ام 5 في هاد البلاصه هادي. ام 5 هي 625، يعني ام 5 هي 625. عندنا ام 0 هي 0 و ام 10 هي 0. دونك غادي يجي داير بحال هكا الدياغرام. غادي يهبط من 0 حتى ل 625 وغادي يعاود يطلع حتى ل 10. دونك بحال هكذا غادي نديرو ام 5 نسقطو ضروري هادي هنايا. عندي هاد البلاصه كامله بلس. كنا كنطالع في الموا غادي نديرو البلاصه تكون في الموا. دونك هذه هي البلس ونديرو هنايا ام اكس. بالنسبه لهنا ضروري نكتب تي اكس. عندي بالنسبه لام اكس هو خاصنا نديرو تال اكبر قيمه طلعت لها ام. دونك ام اكس اللي هي 625 كيلو نيوتن باغ متر. دونك حتى لهنايا كنكون صايبت ليكزارسيس ديال سميتو ديال الدياغرام. حسبت درت البرانسيب فوندامونتال. درت معكم اي حاجه غادي تستافدوا منها. دونك حنايا جينا هنا غير باش نستافدوا. عندنا الدياغرام كيكون اغلبيه عنده مشكل. دونك هذا هكذا باش كيترسم الدياغرام. عندك مشكل فيه حبس الفيديو عاودوا من الاول. كنتمنى لكم انكم تكونوا بخير والتوفيق والسلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.